المطاعم اللبنانية بلندن مشهورة كتير، والمطبخ اللبناني عم بينافس المطابخ العالمية بنوعية الأكل والخدمة. عنا بمطعم بيت الزيتون عم نعمل جو حلو، إن كان بنوعية الموسيقى والأغاني اللي عم نقدمها أو بنوعية الأكل والطعمة كمان اللي عم نقدمها هون بالمطعم. ومن أنواع الأكل اللي عم ننزلها هي مناقيش الزعتر، الحمص، البابا غنوج، الفتوش، فلافل، سجق، والشاورما. Come to Beit Zaytoun and try the taste of Lebanon.